كان أهون عندي أن أرى نعشي، ما كان في قلبي، ما كان في قلبي وجع وأنت معي، والآن أوجاعي كما ظلي معي تمشي. لا لا مو ذنبي ولا ذنبك، وادري الصوج مو بينا، احنا افترقنا وظلت الذكرى تاخذنا وتودينا، وما غبت عن عيني ولا فارقتني. وقت المحن تبقى تعيش بخاطري حتى نموت احنا معا، هسه تريدني انساك، لا هسه تريدني انساك واسمك بعد ما ذكره. لازم اعترف، حميد خدمته ظروف وخطف المناقصة وكسب معركة، بس اللي يكسب معركة مو معناتها انتصر بالحرب، لا، الحرب طويلة وبها هواي معارك، واللي يضحك بالأخير هو اللي ينتصر بالحرب. نظراتك تقول ناوي على شيء الحميد، وبطريقتك اللي دائما كنت تلمحي لي بيها الانتقام الناعم، مو؟ شوف شوق، أنا من درست موضوع رئيسة مجلس سيدات الأعمال لقيت بوابة المشاريع مهمة ومليارات وبعلاقات عربية وأجنبية، وهيام مرت حميد مرشحة لهذا المنصب، فقررت ننزل المنافسة وأفوزك، هم أكسر خشمه وخشم مرته الحميد، وهم نستفاد من أي شيء يجي من هذا المنصب. والله عجيبة، يعني أنا ما أعرف أنت ليش مهتم بيه، أنت ليش مهتم بيه بالوقت اللي مهمشني ومستصغرني. أقول لك وما تزعلين؟ مصلحتي صارت يمك، وأنا مصلحتي من تصير يم أحد حتى لا عدوي أمد إيدي إله وأسلم عليه، آخذ المصلحة وأرجع لخانة العداوة. يعني أنت هسه معتبرني عدوتك، تاخذ مصلحتك وترجعني لخانة الأعداء، مو؟ لا. شوق انت اختي، اختي، والاخت لازم توقف ويا اخوها بالسراء والضراء، مو هيك يقولوا؟ عداوتنا عداوة اخوة مو غربة، ومرقتنا على زياقنا. قولي لي شنو رأيك برئيسة مجلس سيدات الأعمال؟ ماشي، أجي وياك، بس أنت تضمن فوزي؟ تقريبا ما عندي أي نشاط، مو؟ موضوع النشاط لا تدوخين نفسك بيه، هاي يمي الفكرة مطبوخة بدماغي وقابلة للتنفيذ السريع. أنا أصلا مرشحك واسمك موجود، وانتي هسه بالجو وما تعرفين. أنا متأكد هالمرة راح أصيب قلب الهدف. ماما مولى، ليش ما تاكلين؟ انتي طول الوقت تعبانة وبالشغل، أنا متأكدة هسه أنت ما عندك فارغة، لأن أنت ما تحبين أكل البرة. مالي نفسي آكل ماما، ولا مشتهي أي شي. بسبب حسام مو؟ تحبيه؟ مو قصة أحبه يا ماما، بس أخاف أكون ظلمته إذا ما أسامحه، وأخاف إذا سامحته أكون ظلمت نفسي. حيرة يا ماما، حيرة. شوفي حبيبتي، أقول لك نصيحة من مرة كبيرة عندها خبرة بالحياة. يا ريت يا ماما تساعديني. أخذي كل وقتك ولا تتخذين أي قرار بعقلك بس لو بقلبك بس، وإنما فكري بعقلك وحسي بقلبك. ذاك الوقت أي قرار تاخذين لو مليون شخص ما يأثر عليك، بس ها أي قرار تاخذيه هو حياتك، فلا تستعجلين حتى لا تندمين. إن شاء الله الله سبحانه وتعالى هو يهديك للطريق الصحيح. مو ماماتي؟ يلا حبيبتي قومي أكلي. سام، شو بعدك بالشركة؟ ماكو شيء، كانت اكو كم شغله متاخره قلت اخلصها وبعدين اروح. شغلت ايش؟ معقولة اكو شغل بالشركة وبهذا الوقت وما اعرف بيه؟ حسام، لو انت بس ابن مدير شركة كان قلت لك في مال لا واطلع وادير وجهي واروح. انت مثل ابني، شفتك كبرت من قدوتك الى ان صرت هذا الشاب، ولهذا عندي حكايتين مهمات وياك. شنو هاي الخريطة؟ كل شي ما دا أفتهم. هاي خريطة مفصلة لمدينة بغداد، حددت عليها كم منطقة وحددت 1000 بيت من بيوت الفقراء. تخيلوا وياي مشروع شوق صبري لترميم 1000 بيت للفقراء ومجانا وقبل لا يدخل الشتاء. هذا الخبر إذا نزل بالعراق شو يسوي؟ إلا يسوي ضجة. شنو رأيك؟ يعني أكيد فكرة كلش حلوة وكلش عظيمة. بعد راح يحلى اللعب أكثر وأكثر، بس أضرب ضربة البداية. لا عمو سلام، أنا طلعت فاشل باختياراتي للناس القريبين مني، ما عرفت أختار الناس اللي أثق بيهم. قاسم اللي كنت أقول له أنت مو بس صديقي، أخوي، وماكل وشارب ببيتي، نكر كل شي وخان الزاد والملح. أنا ريمان اللي كنت أقول لها هم قلب الطيب، طلعت تسوي من وراي مؤامرات. بس أمل كانت أحسن وحدة وياي. شنو الفايدة؟ تعاملت وياها برعونة وأنانية وقذارة، واتهمتها باطل بدون ما أتأكد عن أي شيء انحكى عليها. اهدأ يا حسام، اهدأ وخلي روحك تهدأ. ترى ماكو إنسان ما يخطئ بحياته، بس الأهم يصلح الأخطاء. ترى والحياة تجارب، إذا ما تفشل بحياتك ما راح تنجح بتجارب نهائيا. حسام، أنت تغيرت، جاي أشوف حسام القوي الثابت اللي يحب، مو ذاك حسام الطائش. شنو الفايدة؟ بالحالتين فاشل، قبل وهسه. أمل كانت بالنسبة لي اسم على مسمى، كنت متأمل وياها بحياة جديدة، حياة مختلفة. كل هذا الأمل راح. تدري أنا حذرتها من عندك؟ معقولة؟ ما غشك طبعا، بس هسه الصورة اختلفت تماما. عمك راح يوقف وياك ويصلح كل الأمور. يا ريت، لأن تدري بيها شقد تحبك وتثق بيك. بس قل لي شلون راح تساعدني؟ شنو رأيك باشا؟ يعني ممتازين مثل ما أنا أريد، بس هذول أنت متأكد يجيدون استخدام السلاح بكل كفاءة؟ بس كفاءة باشا، دولة محترفين باستخدام كل أنواع الأسلحة من المسدس للمدفع. ما فيها. ونيشانهم ما يخطئ، وأقل واحد بيهم عند الحزام الأسود بالتايكواندو والكاراتيه. ممتاز جدا، بس هذا العدد قليل، أنا أريد ضعف هذا العدد. تعرف عندي البيت، الفيلا، المحطة، الشركة، حمايتي الخاصة. تؤمر باشا، العدد اللي تريده يجرى لك. بطل بطل يا عجيل من يومك. يكفي هذا ال wire؟ يكفي هذا من نربطها بين هذا العمود وهذا العمود. لا، اهم شيء يكون يحقق عندنا بين المسافتين، شباب. هاي المسافة وهاي المسافة. شوف، تقدر بس توصل لي إياه من هاي اللي هنا، بس طول شوي. أمل. نعم، راح اوصل بين هذا وهذا، ما عندي شيء. تفضلي. اشكرك استاذ حسام. تفضل. باوع، وزع هنا ووزع للشباب. تمام. أمل، أريد أحكي وياك بموضوع. مثل ما تشوف أني مو فارغة استاذ حسام، عندي شغل. عادل، الدعوات واللافتات جاهزة وكل شيء تمام؟ كل شيء تمام ست، وحضرت لي صور وعينات كلها راح تشوفيها. تمام. طيب، أكدت على دعوات المدعوين؟ اكدت عليهم كلهم ما عدا معالي السيد الوزير واستاذ قصي وكم شخصية من العيار الثقيل. ذولا ست يعني لازم دعواتهم من يمك. طيب روح أنت أشرف على باقي الاحتفالية، وأنا راح أتصل بمعالي الوزير وأستاذ قصي. بس يا عادل، الاحتفالية أريدها مبهرة. صار، اطمئني. تفضل. الو. بدون مقدمات استاذ قصي، حبيت اذكرك بالاحتفاليه بخصوص مشروع بيوت لا ملاجئ. يا ست هيام، انا راح احاول. استاذ قصي، أنا خليت اسمك بالصحافة وال social media وكل الناس تعرف بوجودك، يعني وجودك كلش مهم. لو جنابك متعود تنطي وعد وتنهزم. حاضر، ما راح انهزم. محتاجه شيء بعد؟ شكرا لك استاذ قصي. حقك. ماكو وقت لا للسلام ولا للكلام. Time is money. احكي، شنو الوثيقة المهمة اللي عندك؟ وش قد راح تدفعين؟ حسب أهمية الوثيقة اللي عندك، وجوز ما لها أي أهمية. هاي الورقة من مستند رسمي يخص أمل، اضطرت تقدمها ويا الأوراق اللي قدمتها لوزارة الكهرباء. هاي اللي راح تخليك تكسرين ظهرها. صار لي 35 سنة أشتغل بالأعمال الهندسية والمقاولات. بصراحة ما شفت لا مهندس ولا مهندسة بشطارتك وبنزاهتك وذكائك. الله يحميك يا مهندسة أمل، الله يحميك. أشكرك جدا أستاذ سلام على هذا الإطراء. زين، أنا هسه عندي اقتراح إلك. تفضل أستاذ. يعني كنت مفكر أسوي عزيمة عشاء، مثل ما يقولون عشاء عمل للمهندسين والمدراء، مطعم فاخر، يعني حتى نناقش امور العمل الاسبوع القادم. زين أستاذ، ضروري تصير بمطعم؟ شنو رأيك نسويها بصالة من صالات الشركة؟ لا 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 لا، انا مقرر اسويها بيوم عطلتكم. يعني شلون اقبل انا اجيبكم بيوم عطلتكم للشركة؟ على الاقل نغير الروتين، نريد شوية يعني نفرح نتونس. فهمت عليك أستاذ، خلص أنا موافقة. يلا okay تمام، يلا توكل والله. ها شلون قيمتها؟ شقد تسوى؟ كانت تسوى قبل لا تروحين تحكين كل شيء لحسام وتدمر علاقتي بيه بسببك. ترى حسام فاجأني وضغط علي، أنا كنت وحدي وياه بالمواجهة، حتى قاسم فجأة اختفى. انت تدرين من لحظة اللي رحتي وحكيتي له كل شيء هو ما متصل بي ولا سائل عني؟ رسالة واحدة ما دزي، وهذا كله من وراك. تفضلي، هذا المستند ما له أي قيمة عندي. علاقتي ويا حسام وصلت لنهايتها. إلا إذا قدرتي. شنو؟ إلا إذا قدرتي تثبتين لحسام إنه الموضوع كان مجرد تلفيق. يعني أنت تريديني أروح برجلي لحسام وأقول له كل الكلام اللي قلته لك كذب بكذب؟ وهو هيك غبي وراح يصدقني، مو؟ ما راح يصدق بكلامي. اطمني، الموضوع سهل. وبكل بساطة راح نسوي لنا كم رسالة على كم voice، وعلى أساس أنت تهدديني، يا أما أنطيك فلوس يا أما تروحين تقولين لحسام إنه أنا اللي قلت لك تصورين أمل وتدزي لي إياها وتراقبيها. ولأنه أنا ما رديت عليك رحت ونفذت اللي هددتي بيه، وبهالحالة المستند اللي بيدك راح يسوى له أكثر من 30,000 دولار. ها ايش قلتي؟ عوفي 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 كل شيء بمكانه، أنا أشيل الماعين. ما يصير يا ماما، عوفيهم، أنت تعبتي وطبختي، هسه روحي نامي وارتاحي وأنا أكمل الباقي. وأنت ما راح تنامين؟ أنا عندي شوية شغل أخلصه وأجي أنام. لا تخافين، اليوم أشقش وأنام. وفيش يا بنت الحلوة، ما تصورين ايش قد مشتاقة لريحتك. وأني مشتاقة لك أكثر. يا عمري أنت حبيبة قلبي. يا أهلا وسهلا معاليك، نورتنا. تفضل معاليك تفضل. شكرا لزيارتك لنا، كلش سعيدة بوجودك اليوم ويانا. طبعا هذا المكان اللي تكلمت عنه بيوت لا ملاجئ الأطفال، موفرت لهم كل الاحتياجات اللي يحتاجوها، مستلزمات مدرسية، ملابس، أغذية، المكان اللي هم ساكنين بيه. تعرف اليتيم محتاج إلى حنان الأم وعطفتها. طبعا مكان آخر معاليك ممكن أشوفك إياه، تفضل. الCV مالتك ممتاز، عندك بكالوريوس إدارة واقتصاد، دبلوم سكرتارية تنفيذية، وكورس متقدم وقواعد البروتوكول والاتيكيت لمديري الأعمال، وإجازة تامة للغة الإنجليزية والفرنسية، وإجازة تامة لل Word وال Excel وال PowerPoint. هاي بالمرحلة اللي جاية رح أتعلم اللغة الألمانية حتى أطور من حالي ونمي قدراتي. عظيم. وإحنا كشركة طبعا دائما نجذب الكفاءات والمتميزين، بس اكو امرين لازم تعرفيهم اضافه للكفاءه والتميز. هي الأمانة وحفظ الأسرار. تمام أستاذ، إن شاء الله أكون عند حسن ظنك. إذا خلص، ما باقي غير توقيعي وتتعيني، وهذا توقيعي. أهلا بيك بقلقامش Group. ميرسي أستاذ. يا أهلا أستاذ قصي. أهلا مدام، آسف على التأخير. مو مهم، المهم جيت. تفضل تفضل أستاذ. السلام عليكم. مرحبا معاليك. عفوا استاذ قصي، اود اسالك شنو رايك بخصوص ترشيح الست هيام على منصب للسيدة العام من قبل الصحفيين العالميين؟ مع احترامي لمجهود الست هيام في المجال الإنساني والخيري، بس هذا الموضوع مو وقته. بصفتك عضو لجنة الاختيار، هل سيكون صوتك للسيدة هيام؟ اللجنة إلها معايير خاصة بالاختيار، وأكو مرشحين لهم مساهمات وإنجازات مهمة لهم الاحترام والتقدير. ما شاء الله، وشنو هالجمال؟ قمر، الله يحرسك يا بنتي. هتقولي لي شنو رأيك بالفستان؟ يجنن. بس قولي لي، يعني انت كل هالشياكه والاناقه حتى اذا تروحين لاجتماع الشغل؟ لا، على مود حسام اللي راح يروح لهذا الاجتماع. والله بصراحة ماما ما أدري. ما أدري. شكرا معاليك، شكرا لحضورك. شكرا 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 لكم، شكرا لحضورك، شكرا لك. أتمنى لك التوفيق. كنت أتمنى تصريحاتك للصحفيين تكون أكثر إيجابية علي، أكثر من اللي حكيته لهم. الظاهر ما تريد تكفر عن ذنبك يا أستاذ قصي. أنت وجهتي لي دعوة وأني لبيت الدعوة وجيت. هذا اللي أقدر أسويه. ست أيام، إذا في بالك هساعدك بغير وجه حق أنت غلطانة. أما موضوع أكفر عن ذنوبي بسبب الماضي اللي بيني وبينك، هذا الموضوع بيني وبين رب العالمين. المهنية وشرف المهنة، الضمير هو اللي يحكم. ولخصتك. اهلا وسهلا مدام، تفضلي. تفضلي عيني. العفو مدام، استريحي. شكرا. الحمد لله على السلامة. وين أستاذ سلام والباقين؟ ماكو لا أستاذ سلام ولا باقي، ماكو هنا بس أنت وأني. يعني هاي لعبة منك ومن أستاذ سلام حتى تجيبوني لي هنا وأقابلك لوحدك؟ لا مستحيل، هذا الشيء ما مقبول لا منك ولا من أستاذ سلام. أمل أمل أمل، بس خلي نتفاهم. على شنو نتفاهم؟ ترى احنا مو جهال، نقعد ونحكي، بس انطيني فرصة. تفضل احكي. أنا سويت هاي الاتفاقية ويا أستاذ سلام وحجزت هذا المكان كله، بس حتى أعرف جواب لسؤال واحد بس، وراها تروحي. تفضل اسأل. تحبيني لو لا؟ افتتاح المرحلة الأولى من مبادرة بيوت لا ملاجئ مسوية أصداء كلش حلوة على ال social media وعلى كل وسائل الإعلام. وشو الفايدة؟ أخبار المشروع كلها إيجابية وعني الأخبار كلها سلبية. هاك، تفضل استلم. باوع. تقصدين تصريحات أستاذ قصي؟ اي نعم، قصي وتصريحات السلبية عني اللي نقلتها الميديا والقنوات عن كل التصريحات السلبية ضدي، والتعليقات كلها تحيي صراحته. يعني كسب سمعة زايدة على حساب سمعتي. قصي قلل من شأني قدام الملأ. سهلة قصي، إذا ما خليتك تندم على اللي سويته بيه الهسة واللي بالماضي، إلا خليك تندم وتزحف على رجليك. أمل احكي، ليش ساكتة؟ تحبيني لو لا؟ إيه أحبك. شنو؟ تحبيني؟ ما أعرف شلون ويمتى صار هذا الحب وشنو هاي السرعة، بس هذا الحب راح يدمرني. عاد ليش رافضتني بهاي الطريقة؟ لأن أنت بك كل الشغلات اللي أنا أكرهها، الاندفاع، العصبية، قلة الثقة، كلامك اللي يجرحني بس تعصب. عوفني حسام، الله يخليك عوفني، عوفني روح لهاي البنات اللي أنت متعود عليهن، لأن أنا مو مثلهن. الله يخليك خلصني وعوفني. وأنا متمسك بيك، لأن من زمان أدور على واحدة مثلك. عمي قلت لك أحبك، ما حسيتك بس حبيبة، حسيتك أم، حسيت وياك بأشياء مختلفة، عوضتيني على أشياء كنت محروم منها، الحنية، الدفو. شنو فائدة الشركة والثروة وأنا بردان؟ مستعد أسوي كل شيء بس ما لعوفك نسيح. أنت روحي. ادخل. مساء الخير استاذ حميد. مساء الخير. عين انت سكرتيرة جديدة؟ مايا كرم، سكرتيرتك الجديدة. عاشت الاسامي مايا. شنو عندك تقدمي لي؟ رح خبرك، بس من بعد ما تاكل حضرتك الوجبة الصحية اللي حضرت لك إياها، مكونة من خضروات ومن سفينة خالية من الدهون، بس ما تعطى الهم، خفيفة لدرجة فيك ترجع تاكل مع المدام. وجبة صحية؟ على فكرة حتى الصوص اللي بتحبها مع السلاد موجودة. طول حياتي العملية يعني بصراحة تعاملت ويا سكرتيرات عراقيات، عربيات، أجنبيات، عمري ما تعاملت ولا شفت سكرتيرة مثلك تسوي. لأنه ولا وحدة كانت professional أستاذ. حضرتك لازم تضلك باللياقة الذهنية والبدنية حتى تقدر تكفي النهار، وهذا الشيء من مهام السكرتير. ها اي صح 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 صح، كل صح كل صح. صحتين وعافية أستاذ حميد، وإذا بتريد بس تخلص عيط لي لأنه في كم ورقة لازم تمضيهم. Okay. معقولة؟ خلاص حبيبتي، بعد هاي بدايتنا. ماشي، نعتبر هاي بداية جديدة، بس بشرط. شرط، هاي البداية ما بيها غدر ولا عصبية ولا حتى قرارات مندفعة. وبعد شيء ثاني، تبطل هاي سوالفك وبعد ما تبوع على أي بنية، لأن هذا الشيء مس كرامتي. خلاص أوعدك، أوعدك ما راح أباوع ولا على أي يعني اكو واحد عنده هيك وحده يباوع على البنات، يعني ايش ما عندي احساس؟ تتزوجيني؟ ها امل ايش قلتي؟ حسام، الزواج قرار مصيري، بس شنو؟ بس اكيد مو قرار مستبعد، يعني نهاية كل اثنين يحبون بعض هو الزواج. وانا مستعد اخطي هاي الخطوة وهسه. حسام، احنا لازم ننطي لبعض فرصة أطول حتى نختبر حبنا، وبعدين لا تنسى احنا عندنا مشروع مهم لمستقبلنا لازم ننجح بيه. فهمت علي حسام؟ يعني احنا لازم ما نستعجل، ما نستبق الأحداث. فاهمك. Okay. محتفل؟ طبعا صحة هيام اللي كانت تعتقد راح تمشي كل شيء على مرامها. رغم انه الحفلة حضرها معالي الوزير وشخصيات مهمة وانصرف عليها صرف هائل وتغطيه اعلامية كلش كبيرة، لكن هيام اخذت صفعة مو بالحسبان. كلام قصي حرق مواقع التواصل الاجتماعي حرق، خلى الناس تقارن بين افعالها الخيرية وبين ترشحها سيده العام، يعني المحصلة صفر. لا وشلون صفر؟ ما له چاره. المحصلة مو صفر، جوا الصفر بهواي، وهاي فرصتي حتى اضرب ضربتي. نمر دير بالك. دير بالي من شنو؟ يعني اخاف نمر بنفس الربط بالاعمال الخيرية وترشحي لسيده العام، يعني كل الفلوس اللي صرفناها على بيوت الفقراء راح تروح ببلاش. اللي صرفته اني مو اللي صرفناه، لا تخافي، انا اعرف شلون العب وعلى ياوة ترى اعزف. ماشي ماشي نمر، انت خليتني بهاي اللعبة، يعني أنا شريك، من حقي أعرف بيش تفكر وش راح تسوي. اليوم بيكون خلص كل الشغل، واخيرا استاذ صار فيك تروح على البيت. هاي شنو؟ طلعتي انت المديرة مو انا المدير. السكرتيرة الشاطرة هي ال organizer لمديرها، وهي اللي بتحدد له مواعيده بدقة. استاذ حميد، ما كنت تعرف شغل السكرتيرات هيك صعب يعني وعجيب، يعني ايش قد لعد كنت اني غشيم ويا السكرتيرات السابقات. اسمح لي روح على مكتبي استاذ حميد، بدي ابعث لك ايميل بجدول مواعيد الاسبوع، واذا في شيء بدك اياني زبطه اعطيني خبر اذا بتريد، بزبطه قبل ما اروح. Okay. لازم. يا ليت الشباب يعود يوما فأقول له ماذا فعل بي المشيب. هاي شنو ماما بعدش قاعدة لهسه؟ مبين الوجه منور والامور تمام التمام. تمام واكثر من اي تمام تتصوري. يعني وتريديني انام بدون ما اسمع هاي الاخبار الحلوة؟ هسه تحكي لي كل شيء، دير بالك تنسين شيء وما تقولي لي اياه. يلا اسمعك. نريمان عيني وين صافنه؟ انت ابدا مو ويانا. بس شوية تعبانة. زين اوديش دكتور، محتاجه شيء؟ لا أنا رح أقوم أروح للبيت. يلا bye bye بنات. Bye. عيني ومن الحب ما قتل. شلونك حسام؟ دا خابرك ما تجاوبني، دزيت لك رسائل ما تفتحها. أنا أعرف إنه أنت زعلان مني وعبالك إنه أنا إنسانة حقيرة. بكل الأحوال أتمنى لك السعادة، وكل اللي يهمني تعرف إنه أنا إنسانة وبعمري ما كنت لا غدارة ولا متآمرة ولا حقيرة. أنا كل اللي أريده منك نص ساعة من وقتك، بس رح أحكي لك كل اللي صار وياي، وراها من كل قلبي أتمنى لك الخير ويلي راح تختارها. وانا ما جاوبتها ولا قررت اي شيء، قلت نقعد انا وياك نفكر ونقرر سويه. والله مسكينه، مبين صوتها مخنوق من البكي، كلش قهرتني يا حسام. قولي لي شو اسوي؟ روح اقعد وياها واسمع من عندها، اخاف تطلع هم ضحية من ضحايا مها وقاسم. يعني ما راح تزعلين اذا قعدت وياها نص ساعة؟ أني راح أزعل إذا أنت سمعتها دا تبكي وعفتها. وبعدين أني مستحيل أفكر إنه أنت تخون ثقتي بيك. وانا مستحيل اخون ثقتك بيه. ماشي. كارثة، كارثة كبيرة. التبرعات الجاية للجمعية واصلة للنص، في حين أنا تصورت راح تزداد بعد الاحتفال. ست، هو اكيد اكو drop صار بالموضوع من وراء الحملة اللي صارت ضدنا بال social media بسبب الربط بين مشروع حضرتك وترشيحك لسيده العام. بس صدقيني ست، هذا كله مؤقت. ما اريد تبريرات عادل، اريد افكار جديدة من هسه تبلشون، ترجعني ترد، مفهوم؟ يلا. صمدي هي، لازم تحققين حلمك اللي انت ردتيه. لا تنهزي من اول معركة. صمدي. برافو امل، برافو. الشغل تمام ودا يمشي مثل ميل الساعة. استريحي بابا، استريحي. أشكرك جدا أستاذ سلام. بنتي امل، تسمحي لي احكي لك كم حكاية؟ أكيد، تفضل أستاذ. تتذكرين من نصحتك من حسام وقلت لك ابتعدي عنه؟ قبل كم يوم رتبنا انا وياه حتى تلتقون سوا وبوحدكم. انا حبيت اوضح لك بهذا الخصوص واقول لك شنو السبب حتى لا تاخذي عني نظره معينة. أكيد، تفضل احكي لي أستاذ. حسام تغير وهواي تغير، وطبعا كل هذا بسببك انت. واني هسه اجدد نصيحتي الك واقول لك استمري وياه، واني متاكد اذا استمريتوا راح يصير حسام اكثر رزانه، وراح يصير الشخصية اللي ترديها انت والشخصية اللي نتمناها احنا. احنا اليوم مجتمعين حتى نخلي القواعد والمعايير للشخصية اللي راح نختارها لهذا العام. وبعتقد هيدي السنة في إلها خصوصية، ونحن لازم نتعامل مع هيدا الاختبار على قدر هيدي الخصوصية. sorry، فيك توضح لي سر خصوصية هيدي السنة؟ شوف، هذا العام مليء بالكوارث الطبيعية والأحداث السياسية الصاخبة. يعني عندنا مشردين، نازحين ولاجئين. إذن الشخصية اللي لازم نختارها لازم تكون متطابقة مع نفس المعايير اللي احنا حددناها. يعني شخصية هذا العام يجب أن تكون شخصية شاملة. أكيد رح تشوف رؤساء وأمراء وملوك، ولازم تكون على قدر هيدي المسؤولية. إذن أقترح الترشيحات لا تقتصر على أصحاب الجمعيات الخيرية مثل كل سنة، لا، إنما تأخذ منحى أكبر وأوسع. كيف يعني؟ يعني أتمنى هاي السنة نختار شخصيات مهمة ومؤثرة بالمجتمع، مثلا بالسياسة، بالطب، بالهندسة، بالفنون، في أي مجال مهم ومؤثر عندنا. Well, it's a great idea, but it's going to break the routine that we're used to. فإذا أنا رح اقترح الموضوع على التصويت. أنا موافق. موافقة بالإجماع. أمان أمان. كأني أرى الموت حين أراك تمشي، وكان أهون عندي أن أرى نعشي. ما كان في قلبي، ما كان في قلبي وجع وأنت معي، والآن أوجاعي كما ظلي معي تمشي. لا لا مو ذنبي ولا ذنبك، وادري الصوج مو بينا، احنا افترقنا وظلت الذكرى تاخذنا وتودينا، وما غبت عن عيني ولا فارقتني. وقت المحن تبقى تعيش بخاطري حتى نموت احنا معا، هسه تريدني انساك، لا هسه تريدني انساك واسمك بعد ما ذكره.